واد يا مين؟ طالع. انت هتقعد عنك كل احنا وانت بلوك مين؟ يا ابو كي ابو كي. خباء طه ابو جاي. يا طه يا شباي. يا عمال تشد انت واخوك شابكم من بعيد يا عم مش حاجه شد بقى مش عمال حاجه. اشيل اخبط تحت رجلك يا طه. مش حاجه مخبي حاجه اهو. ايه؟ اه يعني ما خبطتش حاجه تحت رجلك يا طه، ده انا شايفك وانا جاي. ورجليها يا فاهم. ايه؟ مش حاجه. هاي بلاش يا طه. يا شباي. هات يا طه، ده انا شايفك من بعيد يا طه. انت بتنامش. اوعى يا يعني نامش. امسك كده يا طه. هات يا حاج. جايبنا منين دي؟ عند الله. والله ده انا جعان يا طه. ربنا رزقنا بيها. معكش حاجه نشقوا بيه؟ نجيب بقى الطوبه هاي. على رايك احنا بتاع. اوعى يا امير كده. يا دي امير اوح. يا دي امير. يا دي امير اوح. اجا انت يا ابو. ايه؟ هديكم دواء. طب انا عارف انت باي. ايه؟ هات حته. يا دعاء يا هديك دواء. يا هديك دواء. يا غير حته. ها؟ هات حته. يا هديك دواء. هو يفضل ياخد كده لوحده ولا؟ يفضل كده لوحده. هديك دواء. دلوقتي. امم دلوقتي لما خلص الجنيه. يا هديك يا طه. ايش ولا؟ ما تحكي بالناس. يا هديك. يا دعاء. شوف لك نزل المقطع كيف ولا 1000 جنيه. يا دي بتاع ده وحش عليك. وش علينا؟ ايوه حلو عليك انت.